يتجمعوا، بدي بلش بكلام كتير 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 مهم. ابعتوا ال live لكل رفقاتكم، كمان بدي اعلن عن كلام مهم، مش حيستغرق اكثر من 10 دقائق. Let's go. Cats got their head. Okay, anyways، رح نبلش. السلام عليكم جميعا، تحية لكل الحمورابيين والاشوريين اولا، وتحية كبيرة للجميع. Shout out تشينو، shout out فريق الاطرش، shout out ارينا، shout out كل ال hip hop scene اللبناني. 961 961 على الخريطه، you already know what time it is. تحية كتير كبيرة لل 963 سوريا، تحية كبيرة لل 970 فلسطين، تحية كتير كبيرة لل 962 Jordan، you already know. وتحية لباقي البلدان العربية اللي بيشاهدونا، you already know what time it is. معكم أخوكم الحمورابي من قلب مملكة أشوريا. نحن ما بنمزح، نحن ما بحياتنا استعملنا أسلوب كسكسة، نحن ما بحياتنا استعملنا أسلوب الهروب. أنا وقت كل مصر تقريبا كانت ضدي ابتداء من شهر اكتوبر مع حقبة فانديتا وهوك، انا ضليتني صامد وواقف، ويا جبل ما يهزك ريح، وواجهتهم بعينهم وحطيت عليهم. وبالرغم انه في معرصين ما بدها تعترف، بس انا عم بحكيكم اياها بعين مجرده، حطيت على الكل. ولو انا ما حاطط على الكل ما كانت الناس بتعمل round 2. عرفتوا علي كيف؟ وانا حاليا رح انهي كل هيدي المعمعه، رح انهيها بشكل كتير واضح وحازم. ال diss على هوك رح ينزل هلا باسرع من البرق، باسرع ما يمكن، باسرع ما يمكن. ادهم توكيز عم بيستعمل اسلوب الشرمطه، اسلوب انا عندي تسجيلات وانا عندي صور وانا عندي تعليقات وانا عندي نا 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 نا. خود يا ايري، انا man اصلا اذا بشوفك بشخ عليك. اللي اطخن منك كان يوطي عيونه وقت حمورابي كان موجود، كل الناس عارفه. عن جد يا شباب، في ناس كتير عم تستهبل على موضوع الانستغرام وال what's called والشبكات التواصل الاجتماعي، عرفت علي كيف؟ وعايشة بهيدا الوهم، عرفت؟ عايشه بهيدا ال fucking وهم. انا لما كنت بمصر اللي اكبر منك يا استاذ ادهم كان يوطي عيونه، مش رح اقول خوفة، رح اقول احتراما، عرفت علي كيف؟ فانت man مين جاي بدك تيجي بدك تعمل كلام مثل الشرموط على الانترنت؟ وانا اللي بستغرب ومش من ادهم، انا بستغرب من المعرصين عندهم اللي ما بيقولوا له وما بيكتبوا له انك واحد شرموط عم تحكي live. انا هيدي بعدني ما فهمتها، ما انا هيدي مخي انا بعد ما عم بيستوعبها، عرفت علي كيف؟ بعد ما عم يقدر يستوعبها. يعني okay، حلو التعريس، حلو يكون عندك رابر بتفضله اكثر من الثاني. اذا انت مثلا بتفضل I don't know، اذا بتفضل fucking ما بعرف حيلا رابر خرا او واحد مثل ادهم مثلا بتفضله اكثر من حمورابي، عادي، لان الدنيا اذواق والوان، يمكن انت style وهداك بيعجبك اكثر. بس تيجي لمرحلة العبودية والتعريس وما تيجي توقف عند حده اللي انت بتحبه وتقول له انه انت شرموطه، يعني انت شرموطه اكثر، عرفت علي كيف؟ او انت شرموطه مثله. You know that's the thing. فالفكرة وما فيها ادهم، انت حاليا يمكن هول اللي عمرهم 14 و15 عم بيعتبروك ايه ايه ده، لانه هول اصلا ناس ربيوا على الانترنت، يعني هن تركيبه مخهم وعقلهم هي كيف ان تكون قوي عبر الشاشة. لكن الكبار في السن والكبار في المجال وحتى الصغار المراهقين بس الواعيين بيعرفوا انك واحد شرموطه. انا ما بمزح، انا وقت قلت بدي احط عليكم حطيت عليكم. وهلا عبد الحي بدي احط عليه، عبد الحي بدي اعمل له ندبه في روحه الى الابد. انتم ما عارفين ال diss اللي رح ينزل، رح يكون هيدا عبره لمن اعتبر لكل ال hip hop العربي. مش انا مش بس مستفيد من الفرصة نسبه للمشكل مع هوك خصيصا، انما مع لل hip hop العربي كله مع بعضه. هيدي هي. وثانيا ادهم عبد الجليل، خليك عم تحكي مثل الشرموطه يا man، وتخترع امور وتعمل whatever، عرفت علي كيف؟ ان كان امورك صح او مش صح، انا يا man عم بيجي عليك كالرجل. يعني انت، يعني انتم يا شباب ان كنتوا بتحبوا حمورابي او حتى ان كنتوا بتكرهوه، ما فيكم تنكروا انه انا بكل موقف عم فوتوا مع هول العالم عم فوتوا هيك مش هيك، عرفت علي كيف؟ فاذا انتم بالتعريس بدكم تصيروا تلعبوا لا وكذا وهيدا، هاي منه موضوع مصر ومنه موضوع لبنان، هو موضوع hip hop عربي. لانه هناك هوية على بطاقتك مصري لبناني نا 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 نا، وفي عندك هوية مشتركة بين كل العرب اللي هي ال hip hop، عرفت؟ عندما يتعلق الامر بال hip hop تسقط لبنانيتك وتسقط مصريتك وتسقط سعوديتك وتسقط اردنيتك وتسقط جميع هذه الامور. نحن we're talking Arab hip hop، hip hop عربي. اذا انت رجل يا استاذ ادهم عبد الجليل، انا اطالبك في sorry اجت notification، انا اطالبك ب fucking battle، battle طاحن بال arena وفرجينا بدعك. That's it man, that's all I'm asking. الامر كتير بسيط، الامر كتير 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 بسيط. هلا بدكم تقعدوا تكتبوا هوك شطفك ونك نك وهيدا هيدا. قالوا لي وقت انا رح نزل ال diss، وقت رح اتحدى ادهم اذا وافق، هون ساعتها قالوا لي كومنتاتكم شو رح تنفعكم. ونفس الناس اللي عم بتسبسب هي الناس اللي كانت تتصور معي صور man، so take this man، قعدوا عليها، عرفت علي كيف man؟ او قعدوا على كل هول، عرفت؟ So that's the thing. يعني ما بدنا نمشي مثل ما بيقول المثل الفرنسي، مش رح ناخذ اربع طرق، رح ناخذ طريق واحد man، مش رح نقعد نلوفك، عرفت؟ الامر كتير بسيط. I ain't passing four ways, I'm doing it all straight in your face. انا اطالبك قدامك، قدام جمهوري وجمهورك، اطالبك بتحدي بال arena. لو كنت انت رجل تاع على ال arena. اي نوع من الرفض لتحدي حمورابي في ال arena، اي نوع رفض، حتى لو كان الرفض له تبرير، انتبهوا، حتى لو شو ما كان، حتى لو خالتك ماتت، مين ما كان، شو ما كان التبرير، اي تبرير وحجة هو يعتبر كسكسة وخسارة منك، عرفت علي كيف؟ وساعتها بنعرف انت سعرك قد ايه، واصلا نحن عارفين قد ايه سعرك قد ايه، بس انا بدي فرجي للناس كلها قد ايه سعرك قد ايه، وبدي زلك قدام جمهورك، ورح نحط لك اياها بطيزك man. وساعتها مثل ما بيقول الشرموطه تبعيتك احمد عبد الحي، لانه انت القواد تبعه، مثل ما بتقول الشرموطه تبعيتك هوكا، مثل ما بتقول انه هي مرة عمل status هوك انه عند التحدي ما في اقدميه وان تكون جديد او هذا بيتطلب منك بيتطلب منك مهارات وكتابه، عرفت علي كيف؟ So that's the thing. فرجينا مهاراتك man، فرجينا شو رح تعمل، واحلى مسا عليك. وانا كرمال ارحمك مش رح نعمل الامر بمصر حتى ما تقول انه يي انا عندك، ومش رح اعمل الامر بلبنان حتى تقول يي انا جبتك على لبنان، عرفت؟ انا اصلا ما بخاطر جيبك على لبنان لان في ناس بدها تقطعك قطع، عرفت كيف man؟ بدها ترميك بالبحر الابيض المتوسط ويرجع ترجع جثتك توصل لاسكندريه، عرفت علي كيف؟ عبر البحر، عرفت؟ يعني الموجه اللي رح تسحبها. So لانه الامر بلبنان بيصير اقوى من ايدي، عرفت؟ انا ما رح اقدر اتحكم بالامر، فانا زلمة صاحب نخوه، عرفت علي كيف؟ انا رجل صاحب نخوه، ما رح اعطيك اياه لا بمصر ولا بلبنان، رح نعمل لك اياه ب Jordan. احلى تحية على الاردن، وانا بتمنى انه الاردنيين يستقبلونا. انا اكيد ما عم بفرض نفسي على اي حد، انا هيدا فقط اقتراح. اذا الاردنيين عندهم مانع يعبرون لنا عن هيدا الامر، انا بحترم كليا الاردن وجمهورنا، تحية كتير كبيرة. So عندك Jordan او عندك اوروبا، عندك اوروبا يا اخو الشرموطه، عرفت علي كيف؟ عندك اوروبا. باوروبا ما راح جيبك على فرنسا، لان كمان في ناس بدها تقطعك قطع، عرفت علي كيف، وترميك بنهر السين. so رح اعطيك اياها بالمانيا، علما انه بالمانيا كمان في ناس بدها تقطعك، بس بالمانيا اسهل شوي. اختار اي بلد بدك اياه، عرفت علي كيف، اوروبا او اردن. Let's get it cracking. You already know. خليكم عم بتسبسبوا، انا مش بتاع الانستغرام، مش بتاع الانترنت، انا بتاع التحدي. خليك عم ترغي وتحكي مثل الشرموطه، لان that's all you know، عرفت؟ انا عم جيبك على تحدي، واذا انت ربحت علي يا man رح اضرب لك تحية عسكرية عادي. انا اللي بلشت ال calling out, you know, so I'm taking it all the way in, all the way in to the end, no doubt. مش انت قلت مش حنخلصك؟ طب يا انا man، ما انا اللي قررت انه مش حخلصكم انت وكل عشيرتك. بدي العب فيكم football man، انت مش عم تفهم، عرفت علي كيف؟ اللي قبلك جرب واكل عطيزه، وكله اكل عطيزه، والناس كلها بتعرف. فهيدي هي. الاردن صعب man، ما في سفر، في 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 سفر، في سفر، في سفر يا خيي. حتى لو ما في سفر انا مستعد انتظر لتهدأ الكورونا ونجي. يعني شو الاردن بدها تضلها مغلقة الى الابد؟ خلص. Fist fight خالد باني هاني، fist fight. انا اصلا من الاول كان بدي اعزمهم fist fight، بس عرفت رح يقولوا انه يي هيدا ضرب وما خصه. Okay، انا رح كون fair، عرفت؟ رح العبها بشكل عادل، عرفت؟ الامام العادل، عرفت علي كيف man؟ رح العبها عادل، نلعبها راب، عرفت علي كيف؟ انا اذا بترجع الي انا بدي كسره لادهم، عرفت كيف؟ بدي كسر له نظاراته، عرفت؟ وشل له عيونه. بس عادي man، ما حدا رح يدق بحدا. ايه ايه، one more thing، ادهم حبيبي، don't worry man، انا عندي جماعة بتخوف بالاردن، بس ما حدا رح يمس فيك man، no fucking body man. انا هيدي بضمن لك اياها. واذا بدك بنخلي الرعايات الحكومية تعمل الامر بالاردن، كرمال هيك يكون عندك حماية، عرفت علي كيف؟ ما حدا رح يلمس فيك man، I tell you، عرفت؟ ف let's do it. فرجيني man بدعك، عرفت علي كيف؟ كله حكي، كله انستغرام لحد ما يتطلب منك تخش على ال arena. That's the thing. زلمة انا بقرا ال comments وبضحك، اقسم بالله، اقسم بالله. Cut the crap وليد، مش عم بيزبط ال live man. I'm trying to put you in, bro. Okay. Anyways، حدا عنده أسئلة؟ Anyways، اللي عندي قلته. تحية كثير كبيرة لكم ولكل اللي عم بيشاهدوا. انا حاليا عندي كثير امور بدي اعملها، so يعني اكيد المفروض يوصل له الكلام لهيدا الشرموط، عرفت علي كيف؟ المفروض يوصل له. So نحن على ترقب وناطرين و let's get it cracking. احلى تحية للاشوريين man، peace، you already know، yeah.